السلام عليكم شباب، رجعنا لكم في فيديو جديد. اليوم جبنا لكم لعبة الحياة القصيرة. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك، اشتركوا بقناتي. يلا نبدا الفيديو. نعم، منين بدينا؟ بدينا من هاي. امشي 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 امشي، نجلب نجلب وهاي، دير بالك على كيفك، على كيف. ارجع، اطلع اطلع. ايوه، فين كمل؟ وقعت، قوم. لا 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 لا، دني السهومة سلسلة. لا ترفع راسك. يوهو، من زمان رفعت راسي. دير بالك، شوفوا قدامنا، هاي قنبلة. طفوا، دير بالك، دير بالك. امشي، دير بالك. هسه غدا نجي. يو، سدد. لا اله الا الله. ارجع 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 ارجع، اطلع قدام. يلا امشي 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 امشي. حطينا الجبتين. نعم، فزنا. هاي اول واحدة، فزنا الجبتين. نروح على التالي. كيفك؟ لا لا لا، دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك ذني اطفائي، ذني قنبلة. لا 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 لا. نعم، تمشي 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 تمشي. اطفر، دير بالك. ذني هذا، دير بالك دير بالك دير بالك. ارجع عشان فوقك، شلون قدام. يلا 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 يلا، خذ النجمة. نعم، زين. دير بالك، هاي حفرة جواك عن نطفر. عن نحط القشبة نعبرها كذا. طق، نعم، حطينا نجم. نعم، حطينا نجم، بس النجم كان حطينا هاي مرتين نفوز. نعم، هسه نروح على التالي، ما على التالي. دير بالك، شو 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 شو. هاي قنبلة، هاي صعبة. ركز ركز زين. على كيف على كيف على كيف على كيف. هذا تمسك وطق. الو، هاي ثلاثة، شو عبرنا هاي. يلا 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 يلا، الحمد لله. نعم، هاي دنك، خاف توقع عليه. يلا، نعم، هون شمرتني. ارجع ارجع ارجع. فيك نجمة، انا اخذ النجمة، ناخذها. رد رد رد. يلا امشي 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 امشي. هاي الليزر، اذا لاحقتك قبل ضربك سهم. اسعد اسعد الدرج. ماشي ماشي، حتى بس نجمة واحدة. زين، بس ايش عندنا؟ هذا الطبق. دير بالك دير بالك. هاي النجمة خذيناها. هاي ايه، دير بالك. امشي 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 امشي. نجلبوها. هذين الثنتين. قوم يلا، قوم قوم، دير بالك، قوم، ادخل، ارجع. خلينا ثلاث نجمات، ادخل. فزنا. هاي المرحلة سهلة، كلش سهلة هاي المرحلة. يعني فزنا. هنا انتهى الفيديو، ان شاء الله عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك والاشتراك واشتركوا بقناتي، وهذا الانستا، روح ضيفوني على الانستا. يلا في امان الله.